اوه، السلام عليكم. سلام. Ça va؟ اوه، training جديده. وين جديدة يا اخو؟ قديمة. جديده، بصحتك، مبروك عليك. شبيك هذا؟ الله يسترنا يا حبيبي. يا وراتي توصلنا مقبله. خير ان شاء الله. تخلطت، جاز علينا واحد ويتبردخ في ال virage، ضرب راسو، ما قدرت كاع نشوف. اه بابا، يا لطيف يا لطيف يا باك يا محينك، الدم ويدان جيكنا من راسو، مخو بين يديا، جاو les pompiers، تخلطت الحال. انت كاع وصاري وانا ماني سامع. يا ودي راهم يقولوا كاين سلول حسيفه. شكون هادوم يقولوا؟ شكون؟ الناس، الله اعلم ما. يا خويا، مادام يقولوها الناس ماك باينه كاين منها. اه، مع بالك شريكي، ما تحلبش بيناتنا. كونك هاني حبيبي، كونك هاني. السلام عليكم. سلام. ما تقوليش ما سمعتش واش صرا. وصل هذا وشنو؟ يا ودي، ثلاثه ضربتهم طوموبيل، يا الزوج ماتوا sur place، تفتوا كاع يا. وهذاك اللي قاعد وصل له؟ يا ودي اللي قعد، يا ودي الطراسه تاعو ما بقاش. يا لطيف، وشنو هذا يا خويا؟ حول ولا قوة الا بالله. واش كاين؟ واش كاين؟ خير ان شاء الله خو. واش من غير، يرحم بابا، كان يخمم وين نروح انا وين نهرب كاع. وين وعلاش؟ واش صرا يا خو؟ يا ودي تخلطت كاع مقبل، صدموا الدولة، رفدوهم كاع، داوهم كاع. بصح علاش؟ واش صرا؟ قلبت الناس، خرجوا داروا مظاهرة واقع contre التقشف. يا اخي تجايحين يا اخي، باينه بلي التقشف هذا اشاعه، ما كاش منه يا. على بالي باللي اشاعة، بصح الناس امنت، داروا مظاهرات، صدموا الدولة، بداو يضربوا فيهم، ماتوا واحد 300، 300 ماتوا. يخا، واسمع، وانت كنت معاهم؟ كنت تما، كاين محمود صاحبي كان طايح، شفته ميت وكان داير هكذا هكذا. اه، عينو في وسط زوج سبعتين. ايه. اه، اما لا، ماشي الدولة على بالك. شكون همال؟ شكون؟ صدمت الماسونية يا محينك. يا لطيف، على بها سمعتهم يعيطوا اليوم ما تفراش. حبس، وشنو اليوم ما تفراش؟ اليوم ما تفراش، 8 حروف، 8 ناقص 1 شحال؟ 7. 7 7 7، فلة والأقزام السبعة، فلة فلة. آه، في العبابسه. بارك الله فيك، في العبابسة. اصبر شوف، عبابسة سيدي بالعباس، matricule تاع سيدي بالعباس شحال؟ 22. شحال رانا اليوم في الشهر؟ آه، ال premier. ماشي le 22؟ لا لا، ال premier. اي ما لا، راح تخلط le 22 من هذا الشهر officiel. الله اكبر. يا محينك، خلات الدنيا يا محينك. كاين؟ اش كاين؟ عندك فيسبوك ولا 3G؟ كاين. اكتب يا محينك، اكتب، شوف، طرطقت بومبا في باب الواد، ماتوا minimum واحد 2000 يا محينك. الجثث هكذا نرفد فيهم في يدي يا محينك. C'est bon، publié. اصبر، زيد لها انشرها ولك الاجر، فان لم تنشرها فان الشيطان هو الذي منعك يا اخوي. OK. اصبر، زيد لهم لعنه الله عليك ان لم تنشرها الى يوم الدين. الى يوم الدين. Direct. C'est bon، publié. اياه، مخلطه في باب الواد. انت يا بنادم، انت يا حبيبي، 5 سنين خبر ما جبتهوليش. اصبر اصبر، شوف شوف، عندي scoop هايل واحد ما سمع به. واشنو هذا؟ يا وقال لك ماتوا 10,000 باب الواد. وكيفاش هذا؟ حتى واحد ما سمع بهم؟ شاف، دوك ندي الكاميرا ونروح نغطي الحدث. هيا خلاص، اسمع، شوف، toujours في العناوين زيد التنكيل بالجثث تاعهم هكذا باش تطير شويه. مباشرة من قلب الحدث، أعزائي المشاهدين، راهو معنا شاهد عيان، تبعوني. السلام عليكم. دقيقه برك، واش؟ الأخ الكريم، تا كنت حاضر، تقدر تأكد لنا المعلومات؟ تاع واش صرا كاع اليوم؟ نعم. صبرا صبرا يا خويا، بالعقل. بسم الله الرحمن الرحيم، انا كنت جايز من طريق الفوقانيه يا خو، من بعد دارت لي la cheville، يا سبحان الله، انا غير هبطت هكذا تحت ويجوز عليا صاروخ، la cheville سلكتني يا خو. الأخ الكريم، تقدر تحكي لنا على الناس، الجثث هذوك؟ يا ودي، واش ما كاش كاع واش نحكي لك يا واحد، بعيني، بهاد العين هذه اللي شفتو مسكين هكذا كان يشهد، واحد المؤمن يا خويا، بداو يتيريو بالرصاص وحنا هبطنا كامل. بالعقل برك يا أخي، يا خويا، بارك الله فيك على هذه المعلومات. يا خويا، ان شاء الله اللي ماتوا كامل ربي يرحمهم، والمصابين ان شاء الله ربي يجيب لهم شفاء كامل، ندعيو لهم الفاميليا تاعهم بالصبر وخلاص. آمين يا خويا، الله يرحمهم. حاجه التلفزيون هذه، مولوديا، اه مولوديا. واش حبيبي، فريت التحقيق الصحفي هذا؟ اه، c'est bon، فيلميت كلش. راهي زاد تخلطت لتحتها. C'est bon، الناس كامل سمعت، راهم يقولوا بلي المعارضه هي اللي حبت تخلط البلاد. يا ودي، انا قرعشت مليح، راك تعرف الصحافه، ما كان ني معارضه ني يديك ني جيبك، هذا الشيء قاع دارتو اسرائيل. الله اكبر. يا ربي، شوفوا شويه الاخبار. وردنا عبر وكالات الأنباء للتو عن أنباء عن قتلى وجرحى في تجدد للاشتباكات والمواجهات في الجزائر، وكانت القوات الأمنية والجيش الجزائري تدخل في هذه المنطقة. اي ما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube، كليكيو عليا، كليكيو هنا، كليكيو هنا، هكذا باش الفيديو تلحقكم غير تخرج في رمضان ومن رمضان. اي كاين les vidéos قوة راهم جايين، غير ابونيو. ايا واش راك تستنى؟ ايا كليكي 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 هنا.